بيشبهني في كل حاجة بالميل وبالحلم. تملي مرارة الأيام ويومي بيحلى بوجودها، ده من أول ما أقوم من النوم لحد الليل ما يجي ونام. بتشبهني في طبعي وكل تفصيلة، لدرجة إني أحيانا بشوفها واحدة من العيلة. ده من كل البشر هي جميلة بشكل مش ممكن، ومهما وصف معدية ساعات بحضر في تكوينها ومن عينها تبان مخلوقة معجونة لطيفة وشفافة مني. عسولة وزنولة وسكنة جوه بالليل، رقيقة بتشبه الغزلان، وصوتها لما تتكلم بحسه كمان، ولو ضحكت بشوف الكون في عز الضلمة بينور. قمر سبحان من أبدع ومنصور. غريبة البنت دي جدا، غريبة البنت دي جدا، دي فيها كل ما تمنيت. حبتني وحستني ولفتني، وانا طول عمري ما اتلفيت. بشوفها صاحبي احيانا، ساعات اختي، دفى امي وحضن البيت. وفيها كل ما تخيل، قولول ازاي بشوفها نهار في عز الليل ما بيليل. كتير بشتاق اكلمها، ولو جابت بحنلها، ولو تعلق بدون تفكير بروح طوالي واشكلها. كأن رجعت في الأول بقيت عيل لحدوتة، وفيلم وقصة وحكاية ضد حكاية، وفرحة بالسماء هلة جبلت الطبع واتطلع عسل صافي ومنها الشهد يتحلى. يوش الخير ويجي الخير يا عالم، بس دير منها دي واحدة لما بتفتح تضل الشمس من عينها. دي أغلى قصيدة بكتبها وأرتبها، وهي الوزن والقافية. دينية كانت حليب صافية ومن عيلة وبنت حلال. حبيبتي بتشبه الأطفال، حروفها تايهة من حروفي، تايهة محتارة ومش لاقي كلام يتقال. ده حتى الشعر مش عارف ومش قادر على نصفي. يقول الشعر لو يعجز حروفه حبيبتي عن وصفي. يا توأم بروحي وزيادة، وكالعادة بشوفك من بقيه اهلي واكثر واحده في الدنيا بتشكرك.